سلام خوتي خواتاتي، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ نبغيكم تكونوا في احسن الاحوال والظروف، تكونوا بخير، ما ناقصكم حتى خير. اليوم نهار جديد وفيديو جديد ان شاء الله يا ربي، كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم. باش ندخلوا الفيديو ديالنا نصليو على نبينا الحبيب، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين، عليه افضل الصلاة والسلام. كما قلت لكم اخوتي، اليوم نهار جديد وفيديو جديد ان شاء الله، نشارك معكم السخره ديالي ديال هذا النهار ديال الخميس. نبدا معكم بالفروطه. جبت هنايا البنان كما كتشوفوا معايا خوتي، جبت كيوي. هاد البورصة داير ليها اليوم 2.50 اورو، هي 25 درهم. جبت المندالينا باقا ما حمرتش، غير هاد الوحيدة اللي محمرة فيهم شوية، باقي الوقت المندالينا عادي تخرج المندالينا ديال بصح. اش كيقولوا ليه، جيت العنب كما كتشوفوا معايا خوتي، غزال ما شاء الله. وجبت شنو كيقولوا لها هذه، بينيا. جبت بينيا، هادو جويجات ب30 درهم، 3 اورو، 1.50 اورو الوحدة، هي 15 دراهم الوحدة كما كتشوفوا معايا خواتاتي. وجبت الرمان والتفاح. والمانجو. جبت البسشين. شبرت التليفون في يدي اخوتي باش يبان هذاك الشيء معاود وزوين كما كتشوفوا معايا اخوتي. جبت هذا كما قلت لكم كيوي والمندالينا والعنب والبنان. كاين كي قلت لكم اخوتي، ها هي 30 درهم جوج. جبت المانغو كما كتشوفوا معايا اخوتي، والتفاح والرمان. هانتوما اخواتاتي، جبت 3 تاع مانغوات و3 ديال الرمانات. والتفاحة جبت، كنجيب شوية شوية من الحاجة خوتي. بالشين كما قلت لكم برتقال، هانتوما ندوزو للخضره. ما جيتش زعما شي خضرة، جبت جوج ديال القريعات كما كتشوفوا معايا. جبت غير جويجات، هي الا عملت سكسو غدا ان شاء الله نديرهم فيه. جبت المطيشه، ما كنجيبش المطيشه بزاف راها غالية الصراحة. جبت هاد هنايا يكون شي كيلو ولا ما عرفت. هنا الفلفله، جبت فلفله حمراء وخضراء، هذه باقا كيقطعوها خوتي، باقا زوينة باقا طرية. وجبت البصله والبطاطا بطبيعة الحال، وجبت الخيار. هنايا الكريفصات، هنا الربيع انا غسلته معدنوس، وهنايا الكركاع كيدير 5.50 اورو للكيلو، هي 55 درهم للكيلو خوتي. ايوا صافي، هاد السخيره ديال شاركتها مع خواتاتي كما كتشوفوا ها نتوما. كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو. شكرا بزاف بزاف لخوتي وخواتاتي اللي زادوا دخلوا عندي. كنقول لكم اخواتاتي مرحبا والف مرحبا، هذا شرف ليا تدخلوا لقناتي وتشوفوا لي الفيديوهات. كنقول لكم شكرا بزاف بزاف، ومرحبا بخوتي وخواتاتي اللي معايا دائما. داركم كاملين بكم اخوتي، تحياتي اليكم جميعا، تحياتي لكم كبيرة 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 خواتاتي. هاد انا كلهم جبتهم على الله. يصدق الرمان زوين، هذه كتحمقها لمياء بنتي، هاد جات فراح ما تصيبنيش ليها هذيك. وما بقى لي غير نقول خواتاتي دمتم في رعاية الله وحفظه، مع السلامة الى فيديو اخر ان شاء الله.